السلام عليكم. وطبعا بعد ما ناس كتير نكرت وناس قالت ما حدش علمنا وناس قالت كنا مأجرين الصاله، نرجع تاني نقطه من اول السطر عشان مصر بس، وان شباب مصر يبقوا كويسين. وانا طبعا بحب ان انا اجيب اتنين توأم شكل بعض واعلمهم من الاول تاني واديهم لقب فاطيم وميشو كده، وفاطيم ومشوا راحوا وجبنا فاطيم ومشوا جداد، وهنتركبوا ان دول هيبقوا ان شاء الله حاجه على الصح. دي تحيه بقى بتاعتنا عشان ما لسه هنديهم التحيه كده. تحيه مصر بقى يا عم الحاج. تحيه مصر. سلام عليكم.